عني الوقت دارك، اويلي شقد لك مشتاق، اويلي شقد لك مشتاق، اموت واعرف اخبارك. اويلي شقد لك مشتاق ولا اموت واعرف اخبارك. من يبوسك على الشفه ومن لو تخفى، جمر صاير على فراقي لو بعد انتظر. من يبوسك على الشفه ومن يغطيك لا تخفى، جمر صاير على فراقي لو بعد انطفت نارك. لك جسد ما ينوصف حالها بلا روح، لك جسد ما ينوصف حالها بلا روح، لك مثل موت النخل واقف بلا روح، تريد تروح وانا ابقى بلا روح. يا بريم اخذ روحي لو تبعد علي، اخذ روحي لو تبعد علي. يقول اظن 20 او اكثر. لك يا الريم يا الريم يا الريم، لك اظن 20 او اكثر امك حملت بيك، لان تكت جمالك مو شغل 9. يا الريم لان تكت جمالك مو شغل 9، العين والقلب والروح كل، لان من شفتك اجتني بالقلب نسعة، لان من شفتك اجتني بالقلب نسعة. اجيت امشي بتوالي الليل يا حزين، لك يا احمد الكردي اجيت امشي بتوالي الليل واسعة، اجيت امشي بتوالي الليل واسعة، على مود الشعر الطويل وعيون واسعة. يا حفار القبر، لك يا حفار القبر هواي واسعة، لك يا حفار القبر هواي واسعة. اريد انا والريم نندفن سوية، لك اريد انا والريم نندفن سوية، لك اريد انا والريم نندفن سوية. حبيباتي يقول دوراني بغيابك وش لقوا بيا، لك يا الريم يا الريم دوراني بغيابك وش لقوا بيا، ولقوا صورة فراقك خانق الريح، لقوا طعناتك مخليات الاربع ضايع، لقوا عافيتي بعدك صايرة شوية، لقوا بس ايش لقوا من قاصة والنظار. لك يا الريم لك لقوا بس ايش لقوا من قاصة والنظار، لك طلع باسمك يدق 1,000,000%، لك طلع باسمك يدق 1,000,000%. لك وين الهواء؟ وين الهواء شباب؟ صيحوا. لك قال والله يا شباب، قال والله يا شباب صدفة لقيتها وما شفت حبيته، قال والله يا شباب صدفة لقيتها وما شفت حبيته، ويشهد عليه الله رفيقة عمري 8. الوجه دور القمر، الوجه دور القمر، والمشي غزال وعبر، والعين مثل الخطر. لك المشي غزال وعبر والعين مثل الخطر، لك مثلها ما شاء الله. لك نسيت خبرك يا حزين، لك صدفة شواذ لقيتها لا اعرفها ولا عند البيت، لك ولا ادري ان كانت غنية وعندها سيارة، ولا ادري ان كانت فقيرة وما عندها بار، لك سمرة وحطت بالقلب، لك صادت قلبي يا ابو جراح، لك صادت قلبي يا ابو الريم، لك يا ابو هاني مثل ما تنصاد السمكة بسنار. لك رحت اسال عنها، لك رحت اسال عنها بالجواب، لك كل شيء وكل صبية، لك داخل عليكم يا نشامه، لك انطوني عنها يا علام، لك اهل الخير ردوا علي قولوا لي هل ترى عربية ولا اجنبية، لك يا هل ترى تكون حورانيه، لك معقولة تكون شيوخيه، لك يا بري معقولة تكون شيوخيه، ولك مثلها ما شفت البنية وكانها الشمس بعز الظهر. لك بعد طول السؤال، بعد طول السؤال جاني واحد ابن حلال وطفى النار بي، لك بعد طول السؤال يا ابو اسكندر جاني واحد ابن حلال لك طفى النار بي، لك قال يا فلان بنت فلان اذا تريد عنها هذا العنوان، لك حبحبته على الخدين بوسه من هين وبوسه من هين، لك يا بريم قلت له يشهد علي الله انك زين ابن زين يا زين. لك ركبت بتاكسي ورحت على البيت، واول ما رحت على البيت فعلى صوت ناديت، لك ركبت بدمش يا بريم ورحت على البيت، لك اول ما رحت على البيت فعلى صوت ناديت، لك ابويا امي اخويا اختي سيرنا سيارة ورحنا نخطبها والحمد لله تمت الفرحة، لك رحت احلم بالفرحه والطرحه بكوخ صغير، لك رحت احلم بالفرحه والطرحه بكوخ صغير يجمعنا بعيد عن عيون البشر، لك حسافه يا شباب كنت اظنها ورده مستحيه، حسافه طلعت بت بن حيه، ولك حسافه طلعت بت بن حيه، لك بعد الزفه بشهر طعنتني بسهم الغدر. وانا فرشت لها ويشهد علي الله يا شادي بالورد دربي. من قالت لي فروس الشباب راتبك يا ابو حنان 4000، يعني بتشبه طبعا. من قالت لي يا ابو حنان راتبك 4000 لا يكفيني خبز حاف ولا يكفيني حمرة شباب. وجاوبتها وراسي فوق بالعالي، ليش باطي يعني شهد؟ جاوبتها وراسي فوق بالعالي ويشهد عليه الله يا بريم. قلت لها الزلم مو بالمال، لك الزلم بزين الافعال، تريديني ارضى بالعاري؟ لك والله برضى بالعاري لو نسكن البراري، ولو حتى صار القبر داري. هات المحبس القمع من قباضي ينعل ابوش على ام المصاري. القلب يصرخ، القلب يصرخ والصوت صار مرفوع، والعين تدمع طامعه بالعماري. وجهك بعيني يا عيني صار مفضوح، والناس عرفت من اختياري للاغاني. خذاك مني شخص وحرمني من الروح، وقال النصيب اقوى وعنك عماني. يا ليتني فيه اهد العرس حتى اقدر ابوح، يا ليتني فيني اهد العرس حتى اقدر ابوح، او على الاقل زي اي شخص ثاني. وعلى الاقل زي اي شخص ثاني. ما كنت نمت الليل والصوت مفحوح، ولا تمنيت انه مكانه مكاني. لك صارن الجيلات تسمعها يا ابوي، صارن الجيلات تسمعها يا ابوي. لك ما ردتها ببيتك يريدونها، لك اليوم زفتها وخذاها يهللون. ولك عاشت ايدك خيبات ظنونها، ولك عاشت ايدك خيبات ظنونها. لك كانت ام فلان راحت هدني حيل، لك يا حزين كانت ام فلان راحت هدني حيل. اريد اخلف لك قصيده بلونها، لك من خذوها بزفتها بيوم دعيت، لك من خذوها بزفتها. لك يا رب اندعيت ربي خل تنساني لا يأذونها، لك ربي خل تنساني لا يأذونها. وربي عوضني مثلها هي يكون يا بريم، ربي عوضني مثلها هي يكون، بلكي قبل السبعة ويردونها. والنعم انت وكيلي يا وكيل، والنعم انت وكيلي يا وكيل، يا وكيل اللي يقبل يقسمونها. لا تجيبوني بعد طار زود، لك لا تجيبوني بعد طار زود. لك اني حالف والحسن ما اخونه، واني حالف والحسن ما اخونه، واني حالف والحسن ما اخونه. كيفي ولا بعد؟